يا مولى الغرباء وشرنجر يا حبيبا ودي منكم كان طابا يا رسول الله يا رسول الله يا مولى الغرباء وشرنجر يا حبيبا ودي منكم طابا يا رسول الله يا رسول الله ബഗസാക്കിയുള്ളതല്ല വരുതപ്പെടുത്താനല്ല യാ നബിയല്ലാഹ് يا مولى الغرباء وشرنجر يا حبيبا ودي منكم طابا يا رسول الله يا رسول الله ബഗസാക്കിയുള്ളതല്ല വരുതപ്പെടുത്താനല്ല യാ നബിയല്ലാഹ് يا مولى الغرباء وشرنجر يا حبيبا ودي منكم طابا يا رسول الله يا رسول الله കഥയാളെ ഉണ്ട് കൊത്തി കഫയത്തി കൈവശത്തിൽ ആകുമെങ്കിലുമേ يا مولى الغرباء وشرنجر يا حبيبا ودي منكم طابا يا رسول الله يا رسول الله ബഗസാക്കിയുള്ളതല്ല വരുതപ്പെടുത്താനല്ല യാ നബിയല്ലാഹ് يا مولى الغرباء وشرنجر يا حبيبا ودي منكم طابا يا رسول الله يا رسول الله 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 يا هو أشرق البدر علينا الله الله يا هو فاغتفت منه البدور الله الله يا هو حسنك ما رأينا الله الله يا هو خط يا وجه السرور الله الله يا هو أنت شمس أنت بدر الله الله يا هو أنت نور فوق نوري الله الله يا هو صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.